هي غمضي عينيك، غمضي. حلي. يا ونمرة 2 حطينا عندي cadeau ليك. من غمض عينيا الحل. لا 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 الحل. لا الحل. اي هذايا تفرهد ضبابتك وهذايا شب لساقيك، معناتها مش لازم ندخلوا في تفاصيل. إيه اسمعي، مازالت المفاجآت، مازالت. غمضي عينيك، غمضي غمضي عاد. حلي حلي. يا يصير خذي نقشي معايا. حبي طلع انا شكون؟ احمد مديسان. ليه؟ اشرف صالون. اشرف صالون واحد اخر ده. لا ياسين مايسترو. ليه؟ انا حب كمان. ما قل لي من الاول ياسين بليونير. شكون؟ عنتورتي. عنتورتي. لحظة لحظة لحظة، شكون هذوما اللي سميتهم لي؟ خواتي. طيحت لي قلبي، تفجعت. شنو قلت chéri تشك فيا؟ ما عادش نحكي معاك. jamais de la vie نشك فيك، انا ما شكيتش فيك وقت اللي شديتك مع واحد في كرهبة، باش نشك فيك توا؟ رضيني رضيني. سامحني. عنتورتي. اليوم le 16 مارس، ما يذكرك بشيء نهار هذا؟ كيفاش روحي ننسى le 16 مارس؟ 16 مارس نهار عظيم امان، عمري ما ننساه. اليوم الوطني للباس التقليدي. ما عادش تحكي معايا. نفدلك عليك يا بنتي، يجي كيفاش ننسى 16 مارس اول نهار تقابلنا، احنا تويكا عندنا عام اللي تعرفنا على بعضنا. تذكر؟ وقتها قاعدة انا في bronzage في تايتي، سمعت واحد يحكي بالتونسي، قلت tiens y a un Tunisien، فرحت على الاخر. ال Tunisien هذاك انا، وبدت قصة حبنا، عديناها من بلاد لبلاد كل جمعة. Tiens ال cadeau نتاعك وصل. حتى انت ال cadeau بتاعك وصل. انا الاولاني نوريك ال cadeau. انا قبل. لا انا قبل. انت غششتني اليوم donc انا قبل. باهي مالا انا قبل. ما تقوليش هذا ال cadeau نتاعك. Bien sûr هذه، وانت ما تقوليش هذه. Bien sûr هذه. D'ailleurs هذاك علاش قلت لك البس ال veste نتاعك ال rouge assorti. محليك محليك محليك. اغزر l'assorti. استنى استنى. آيا شو مش هذاك هو؟ بعد ساعة باش نمشيو نفطروا في باريس سوشي. هيا نتقابلوا في المطار. شكون يسبق؟ Thank you.